الإمام المهدي وعلاقته باليمن. وهو يماني، ففي الأثر ما المهدي إلا من قريش، وما الخلافة إلا فيهم، غير أن له أصلا ونسبا في اليمن. رواه نعيم بن حماد. ثم يخرج من قرية باليمن يقال لها كرعة. رواه ابن عدي في الكامل. لكن ولادته الشريفة كما جاء في الأحاديث في مكة أو في المدينة. يجلى الإمام المهدي مع قومه وله من العمر يومها 18 عاما. وقد جلس عبد الله بن عمرو بن العاص في مسجد دمشق وحوله أهل اليمن، فقال: كيف بكم يا أهل اليمن إذا أخرجناكم إلى أطراف يمنكم واستأثرنا بها عليكم، أي بالجزيرة العربية؟ قالوا: أوكائن ذلك يا أبا عبد الرحمن؟ قال: نعم ورب الكعبة. فسكت اليمانيون، فقال: ما لكم لا تكلمون؟ قالوا: أفنحن فيه أظلم أم أنتم؟ قال: بل نحن أظلم. فقال اليمانيون: إذن سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. قال عبد الله: أما لو أدركت ذلك الزمان لكنت مع أهل اليمن وإن لهم الغلبة. رواه نعيم بن حماد في كتاب الفتن. وبهذا الإجلاء الذي لا نظير له يحصل تهيئة نفسية لأهل اليمن لنصرة الإمام المهدي عليه السلام والخروج معه ومؤازرته على الأسرة الحاكمة في الحجاز، والتي آذت آل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وحاولت فاشلة وجاهدة إهانة اليمنيين. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الأزد أسد الله في الأرض، يريد الناس أن يضعوهم ويأبى الله إلا أن يرفعهم، وليأتين على الناس زمان يقول: يا ليت أبي كان أزديا ويا ليت أمي كانت أزدية. رواه الترمذي. والأزد هم اليمن كما قال النووي والعراقي. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الأزد مني وأنا منهم، أغضب لهم إذا غضبوا وأرضى لهم إذا رضوا. رواه الطبراني. فهو إذن تهيئة لأهل اليمن لنصرة الإمام المهدي، ولذا يكون همدان وزراؤه وخولان جيوشه وحمير أعوانه. وهمدان هو جد قبيلتي حاشد وبكيل، وخولان تشمل خولان بني عامر وخولان الطيال وفيها 7 القبل. وحمير تمتد من ذمار وتهامة إلى عدن، ومن أبين إلى حضرموت، وهم حمير الأصغر وحمير الأكبر. النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو مول ظهره إلى اليمن: إني أجد نفس الرحمن منها هنا، أي تفريج وتنفيس الرحمن من جهة اليمن. ولذا فلا عجب أن يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إني لبعقر حوضي أذود الناس لأهل اليمن، أضرب بعصاي حتى يرفض عليهم. رواه مسلم. وكل هذا ببركة نصرتهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولحفيده الإمام المهدي، وحبهم الصادق لأهل البيت الأطهار قديما وحديثا. وكم كان ابن عباس صائبا في نصحه للإمام الحسين أن يغير وجهته من العراق إلى اليمن، معللا ذلك بقوله: بأن بها حصونا وشعابا ولأبيك بها شيعة. شديدهم خيرة ولكم أرواحنا تفداك يا ابن المكرم، هذا ولي الله ظلمه
وهنا تنادي وسائل الإعلام بهذه الانتهاكات الصارخة. ففي الأثر: إذا نادى مناد من السماء إن الحق في آل محمد فعند ذلك يظهر المهدي على أفواه الناس ويشربون حبه وذكره ولا يكون لهم ذكر غيره. وامتدادا لفتنة الدهيماء في اليمن، فالآثار تشير إلى أنه قبيل ظهور الإمام المهدي عليه السلام يكون رجل باليمن يقال له منصور اليماني يستقتل الناس قتل الجاهلية. رواه نعيم بن حماد. وخلاصة لما سبق، فقد تواطأت الأحاديث وتواردت الأحداث على أن الحدث القادم هو ظهور أعظم المجددين قاطبة، وهو الإمام المهدي والخليفة المرضي عليه السلام. وبخروجه تخرج فتنة الدهيماء سوداء ثائرة الرأس كحمى يثرب. تنقضي فتنة الدهيماء في اليمن بظهور الإمام المهدي. ففي الأثر: يجتمع رأيهم أي أهل اليمن على أن يبايعوا رجلا منهم، فبينما هم يقولون نبايع فلانا بل فلانا إذ سمعوا صوتا ما قاله إنس ولا جان بايعوا فلانا، فيسميه لهم، فإذا هو رجل قد رضوا به وقنعت به الأنفس، ليس من ذي ولا من ذي. رواه نعيم بن حماد. ظهور الإمام المهدي في مكة بين الركن والمقام. ففي الأثر: سيعود بمكة عائد فيقتل، ثم يمكث الناس برهة من دهرهم، ثم يعود آخر، فإن أدركته فلا تغزونه فإنه جيش الخسف. رواه نعيم بن حماد. وقوله برهة من دهرهم أي أن الأمر لا يطول، وأن الجيل الذي عاش فصول أحداث العائد الأول سيبقى حتى يعيش فصول أحداث العائد الثاني، حتى لكأن ظهور العائد الأول بمنزلة الفجر الكاذب الذي يلوح في الأفق قبيل ظهور الفجر الصادق. هذا وقد كان ظهور العائد الأول في حادثة جهيمان عام 1400 للهجرة الموافق 1979 للميلاد. وفي أثرين آخرين يخرج رجل من قحطان على سيرة المهدي خلقا وخلقا، حياته 20 سنة، ثم يموت قتلا بالسلاح، ثم يخرج رجل من أهل بيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم مهدي حسن السيرة. على يد ذلك اليماني تفتح القسطنطينية ورومية مدينة قيصر، وهو آخر أمير من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم يخرج في زمانه الدجال، وينزل في زمنه عيسى بن مريم عليه السلام. من هو الإمام المهدي؟ خليفة الله الإمام السيد المهدي هو الشريف أبو عبد الله وأبو القاسم محمد بن عبد الله، واسم أمه آمنة، من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، الحسني الحسيني، وله أصل ونسب في اليمن، وهو أجل الجبهة أي انحسار الشعر عن مقدم الرأس، جعد الشعر أقنى وأشم الأنف أي أنفه مستو وفيه احتداب، آدم أي أسمر، لونه عربي، ربعة أي وسط ليس بالطويل ولا بالقصير، ضرب من الرجال ليس بالنحيف ولا بالسمين، في كتفه شامة، وفي فخذه شامة، وفي خده الأيمن خال أسود، براق الثنايا، أفرق الثنايا أي متباعدة أسنانه التي في مقدمة فكه الأسفل والأعلى، أزيل الفخذين أي متقوسهما، يشبه الرسول صلى الله عليه وآله وسلم خلقا ولا يشبهه خلقا. الإمام المهدي في الحجاز.
ففي الأثر يبعث جيش إلى المدينة فيأخذون من قدروا عليه من آل محمد، ويؤخذ آل محمد صغيرهم وكبيرهم، لا يترك أحد منهم إلا أخذ وحبس. ويخرج الجيش في طلب الرجلين، فيخرج المهدي منها على سنة موسى عليه السلام خائفا يترقب حتى يأتي